صديقي تمسح. لا باب الانكسار. حدود عالمي مسيجة، حدود عالمي مسيجة، حدود أحرفي جنازة مرتبة. سمحوا لي هذا النهار ما كان غير جنائز والموت. حدود عالمي مسيجة، حدود أحرفي جنازة مرتبة، وفي رحابها مدائن الصلاة آثمة، وتربة مدنسة، وهيهب من الظلام والخطر، جداول السقوط في بحيرتي تغور في صلابة الحجر، أسير والطريق متعب، فتسقط الحروف من فمي، وفي السقوط يكثر الحديث عن دمي، وفي دمي تراقص الطعان أضلعي، وفي المدى أشاهد احتراق نخوتي، وأملأ الصعيد بالصراخ والصدى، وأرتدي مسوخ ثائر، وقلب خائن تلبس الهوى، وصوت غاضب من الأسى من الظلام والحفر. هتفت في جحافل الجراد، في جحافل الجراد والدجى، هتفت في جحافل الجراد والدجى، جهرت بالصلاة غاضبا مهللا، فلو تبخر النهار في هجيره، ولو تساقط النخيل من سمائه وصار سائبا وذابلا، فلن يفرخ الجراد في نخيل عشقنا، ولن تغطي السيول خصب أرضنا، ولن تضيع في الحقول قطرة الندى. تمزقت خريطة الضباب والسحب، تلاعبت بقطعها رياح مارد، تفرق الطريق بعدها، ودمرت خطوطه عساكر التتر. حبيبتي حبيبتي تهشمت عظامها على صلابة الوطن، وشل عنفوان عشقها على ملوحة الوطن. حبيبتي على شفاهها لذاذة تذوب في مرارتي أنا إلى الأبد، وكلما رسمت في البحار وجهها أحاط بي سرادق الهوان والنكد، وكلما ذكرتها حبيبتي أطل من حدود غربة المغول والتتر، وسيج حبيبتي بشوك غلهم، وأمطر الفؤاد بالجمار والشرر. مدائن الحياة تعرف انكسارها، ترجها عواصف ترجها عواصف النوى، رأيتها شهيدة، رأيتها كما رأيتها تصيح تحت وطأة الهجير والظلم، وفي انغمارها سهارة الغضب، على خطوطها تنام ألف خطوة عصية، سما بها العبيد في دمشق، في العراق، في عدن، وألف زهرة نمت على حدودها، سقى رحيقها الصراخ في المدى، فداخت الأمر واللدى، وأزهرت من الدماء والفتن. محاصرا أنا بألف حارس وحارس، وفي جوانح الشقية الهوى، صحائف الأسى يديمها الصراخ والحزن. تفتحت عيون عشقنا على تخوم حافة تحيطنا، على هجيرة من الجنون والمحن. لزهرة اللدى صارم عاشق، لزهرة اللدى منابع الهوى تهشمت بنار خطوة شقية، فطهر المخاض نبضها شهيدة بحبل سرة الهوى على مدارج البكاء والألم. سأعبر الحدود والقفار منهكا، ولفح صيفها يهدني يميتني،
وباب قريتي على الرعاعي موصد، وخلفه تراشقت طوائف كسارية، ولف صوتها النحيب والسأم. سأعبر البلاد مثقل بجثتي، بأحرفي وأنجمي وكبة من الألم، في ظلال من رأيتهم مهانة خيانة وخنجر ودم. وفي يدي قصائد تقض مهجتي بهالة الفراغ والجنون والسقم. سأعبر البلاد حاملا صليب حرقتي، وفي الصلاة قبضة من الصراخ والأنين والندم. شكرا. دام بهاء حرفك أستاذ عبد الله فراجي. لا شك أن الشعر يغرينا دائما بالبحث عن النظر، فنطلب من الأستاذ عبد الله الغيثي أن يسعفنا به مشكورا تحت تصفيقاتكم طبعا.